من أول حاء من الحياة، أول ما قريت هيدا المسلسل ذاتا فيه سحر لا يفسر. صراحة في كتير، إنه هو أساسه ميكانيسيان سيارات بسيط، ما معه مصاري، ابن حارة شعبية. أنا بيغريني هاي الشخصيات كتير، أنا بحب الشخصية المركبة اللي فعلا هي من الداخل عندها مشاكل حقيقية، ولكن هاي المشاكل مبنية على ماضي، مبنية على تفاصيل صارت بحياته، بنشوف نتائجها بس يكبر. يعني هاي من الشخصيات اللي بحياتنا الاجتماعية على المستوى العربي بتلاقيها بكل المدن، بكل الحارات، بكل القرى. والشخصية بالنسبة إلي جديدة، جديدة على مشواري الفني، أنا ما سبق وقدمت شخصية ضريرة أبدا. بتحل البصيرة بمحل البصر، كيف بيكون الإنسان، كيف بيتعامل مع المحيط. هون جدا جدا دقيقة الحالة. يعني شدي التطور تبع الشخصية، كيف تكون بمحل وبتصير بمحل تاني.